السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. اليوم راح نديرو chocolate muffin، وصفه بزاف سهلة وبنينه وماشي مكلفة، وراهم رايحين يحبوها كبار وصغار، واكيد ماشي حلوة بزاف. نبداو اول حاجة نغربلو المكونات الجافه اللي هي الفارينه 250 غرام، نغربلوهم مليح. من بعد نزيدو لهم 30 غرام كاكاو بني تكون النوعية جيدة، مع كيس خميره كيميائية اللي هي 10 غرام. بالنسبة للكاكاو كنتو سقسيتوني شا هي النوعية، نخدم باري، كيما تقدروا تبدلوه ببيمو. نحطوا المكونات الجافه بجيه. في récipient واحد اخر نديرو زوج حبات بيض، رشه تاع الملح، ونضربوهم بال batteur حتى يطلع شوية هذاك البيض. من بعد نزيدو السكر اللي هي 150 غرام تاع السكر العادي، نبقاو نضيفو فيهم بالتدريج ونطلعو هذاك البيض حتى يذوب لنا شوية السكر. بعد ما يذوب السكر نبداو نضيفو المكونات الجافة اللي هما 80 مليلتر زيت عادي. نضيفو الزيت بالتدريج ونبقاو نخلطو مع هذاك البيض والسكر. من بعد نزيدو الحليب اللي يكون في درجة حرارة الغرفة، 180 مليلتر تاع الحليب، واكيد المكونات نخليهم لكم مكتوبين في صندوق الوصف. نضيفو الحليب ثاني بالتدريج ونخلطو. من بعد نحيو ال fouet تاعنا ونعاودو نغربلو المكونات الجافه للمرة الثانية اللي هما 250 غرام فرينه، 30 غرام كاكاو بني، و10 غرام خميره كيميائية. نغربلوهم كامل. من بعد نجيبو ال fouet ونخلطو شوية، من بعد نخلطو بال batteur ضربه ولا زوج قسمه يولي الخليط متجانس. وهكا نكونو كملنا. نوجدو les moules تاعنا، نحطو فيهم les كيسات. من الاحسن استعملوا les كيسات تاع ورق الزبدة، يجو spécial لل cupcake وكامل. نبداو نعمرو الخليط تاعنا، واكيد نخليو بلاصة للخليط باش يخمر باش يطلع. بالنسبة للي قالوا لي كي نديرو حنايا المافن ولا نديرو كوب كيك ولا حاجة يجونا مع les كيسات ما يجوناش طالعين، كي تكون la pâte تاعنا ناقصه فرينه يجونا هكاك، كي نديروها زيادة شوية فرينه يجو bombés ومشقين. درت لهم les pépites au chocolat ودخلتهم يطيبوا على فرن مسخن من قبل حتى يطلعوا لي مليح، ونتاكد انهم طابوا مليح من الداخل، وهذا هو شكلهم النهائي. صراحة وصفة ما تديش بزاف وقت، تقدروا توجدوها في رمشة، يجيكم ضيف على غفلة ولا تحبوا ديروا حاجة تفرحوا بها الولاد، هذه هي الوصفة المناسبة. وشوفوا كيفاه تجي هشيشة وطرية من الداخل. ان شاء الله انكم تجربوا هذه الوصفة ومتأكدة انه راح تعجبكم، وخليوا لي رايكم في التعليقات.